Je me suis dit نلبس les bijoux هما الاولين. درت هادي نتاع الجوهر، الحوته نديرها après، الحوته في ال pâte. المقايس déjà راح نحي الساعة تاعي من هاد اليد، نلبسها في هاد اليد باه تعمر لي هاد اليد كامله، وهاد اليد راح نخليها المقايس نتاع الفتله ومقياس الصم، d'accord. هذا اسمه مقياس الصم، voilà. وهادوكا نتاع الفتله. Et du coup, هاد la bague, je vais, oups, l'enlever. Je vais porter cette bague-là. Voilà, شوف كيفاش تجي. Et الخلاخل، ما لبستش الخلخال، الخلخال ورحت لبست الصباط، لبست d'abord الخلاخل. صبروا، c'est très très important الخلاخل. شومي تقعدي تحطي رجل على رجل ما راكش لابسه خلاخل، ça fait bizarre. الخلاخل ce qui est bien c'est كيتحلوا يتقفلوا، voilà. الخلاخل c'est très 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 important يا مدام. ايوا حنا بنات الشرق اختي بزاف لازم هكا، on adore. Du coup, je me tâte à laisser cette bague là. حنا في الشرق نلبسو ذهب كيما هكا بزاف، donc commencez pas à me faire chier dans les commentaires. Ouais, non, c'est comme ça. حنا في عنابه هكا، il faut que تدخلي معمره، y a pas il te faut des accessoires. كل وحده وكيفاه. في les Algéroises ما يلبسوش et je respecte. كاينين كل واحد وعاداته وتقاليده. Non, elle me dérange cette bague. Vous savez quoi? Je vais mettre celle-là ici, celle-là ici، ودوك نلبس نتاع الجاكوار تاعي لهنا et ça suffit. استناو. Voilà حبوباتي، oups، voilà، قفلت القاط. دوك نوقف له الشوك تاعو. ما درتش المساسك في التاج باش يحكمهولي bien. Oh là là, j'adore. مازال ما درتش المحازمه، مازال ما درتش السخاب والحوتان. قولوا لي كيفاه جيت البنات. درت شعري هكا bouclé، بسم الله ما شاء الله، راكب الحوته. En fait حنا كل ذهب، كل حاجة عندها معنى لبستها، كل حاجة كما هذا تاع الجوهر عنده معنى، كما الحوته عندها معنى، كما المحازمه عندها معنى. صبية ممنوع احنا عندنا تلبس المحازمه، طفله ماهيش متزوجة non، عيب تلبسي محازمة. المرأة اللي تتحازم لازم تكون متزوجة، فهمتوني؟ يعني في العرس المرأة اللي تحب تخطب الولدة هتشوف اللي تلقاها محازمة ما تشوفش فيها مزوزة ولا مزوزة مطلقة، فهمتيني؟ اما اللي ما راهيش محازمة مازالت صبية، يعني واحدة ما راهيش دايرة المحازمة يعني راها صبية، فهمتوني؟ C'est le bordel في الدار، mais bon, c'est pas grave. كي نرجع je range tout، ندير السخاب والمحازمة ونرجع لكم. Je suis pas très très à l'aise avec mes seins là. ولفت بال soutien de contention هذاك تاع الهم، الله غالب. نستناه ندير المساسك في هادو باه ما يطيحليش التاج. يا عمري يا عمري يا عمري، بسم الله ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. يلبس الزينيواتي. شوف، en fait هادي شوكه دوك نوقفها هكا، نشوف جارتي ديرها لي parce que voilà، نستنى، oups، voilà، هكا خير باش تجي واقفة. روعه روعه اختي، خدمة هند. Alors لبست السخاب، لبست المحازمه، الحوته لازمني نعلقها. نسيت واش يعلقوها، à droite ولا à gauche، je sais plus. استنى، الحوتة على العين البنات، احنا الحوتة لازم نديروها. كاينين ناس ما يديروهاش، après كل واحد حر، mais personnellement حنا في دارنا لازم. Voilà، تلصقيها هكا في الفتلة وتتلبس. ما لصقتهاش قد قد. عبالكم درك مازال ما خيرتش البارفان اللي نديرو، mais je sais que je vais partir sur un truc de luxe parce que راه عرس هذا. ها الحوته كيفاش تجي. Alors le parfum, je vais partir sur un truc vraiment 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 un truc اللي يشمو فيها يدير oh waouh، يعني حاجة لا يختلف عليها الجميع. Je vais porter le Oud Bouquet de chez Lancôme, la collection privée de chez Lancôme, il est excellent. نصيحة البنات اللي خيطوا الفتله كيما هكا، attention، يلبسوا الفتله، ما ديروش البارفان على الفتله، راها ما تطول لكمش عوام وسنين. ديري هكا، ديري هكا، الفتله ما تتوشاش بالبارفان. Voilà، قولوا لي كيفاه جيت حبوبه. يا اختي، اللبس الجزائري التقليدي تاعنا يهبل. شوفوا القاط هذا، دارتولي محلول من هنا، جا فهمتوا، محلول من هنا. شوفوا من هنا تاني هكا يجي محلول، ومن هنا تاني يجي محلول. على بها درت هذيك القندوره تحته بالكمامات ودنيا. دوك ندير غير ال bague تاع جاكوار تاعي لهنا، وهاني كيف يجي فيها. اي، بسم الله ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. عطوني رايكم في les commentaires وقولوا لي نتوما واش من مدينه. قولوا لي est-ce que نتوما في عراسكم تلبسوا حوايج، يعني كيما نقولوا ذهب بزاف، تلبسوا des accessoires بزاف، تلبسوا هكا حوايج تقال ولا غير هكا حوايج خفاف؟ انا je sais les Algérois و les Kabyles ما يلبسوش يعني بزاف بزاف بزاف، mais je sais في الشرق حنا on est comme ça. تلمسان تاني je crois يلبسوا هكا aussi بزاف. بخي كل مدينة وكيف ما. Sur ce، تحيا l'Algérie وتحيا لباسنا وتحيا الزين الجزائري. شوفوا يا ماما، شوف شوف.